سليمان عناب، مهندس دولة مدني ومدير شركة نيبا كونسلتينغ للدراسة في الخارج. أول حاجة كنبغي نشكركم على القدوم ديالكم لهذا الحفل اليوم اللي كان من أول فريد من نوعه، لأول مرة كيدار في المغرب، تتويج الطلبة الخريجين من الجامعات الأوكرانية هنا في المغرب. واللي بغيت نشرح لكم هو أن اليوم كان تخرج ديال 46 طالب من تخصصات مختلفة، médecine générale، dentaire وال pharmacie. وكيف ما كتعرفوا كانوا الطلبه سالوا المسار الدراسي ديالهم وكانوا حاصلين لهم les diplômes ديالهم في l'Ukraine. وتكلفنا حنا الوكالة ديالنا، انا وجوج الاصدقاء الاخرين ديالي اللي حاليا مازال باقيين في اوكرانيا، باش يجيبوا les diplômes ديال deux autres villes وحدين اخرين، مدينة زاباروجي ومدينة خاركوف. وان شاء الله حتى هما غادي نجيبوا لهم les diplômes ديالهم وغادي نتوجوهم هنايا في المغرب ان شاء الله. السلام عليكم، أنا الدكتورة هاجر المنصوري، médecin dentiste. كنت كنقرا في اوديسا، l'université nationale de médecine d'Odessa. اولا كنشكر الدكتور عبد الرحمن، كنشكر سي انس وسي ايمن اللي داروا لنا هذه المبادرة هذه وخلاونا نقدروا نجيو مع les parents ديالنا وناخذوا les diplômes ديالنا في محمديه. كنشكرهم بزاف بزاف اللي جابوا لنا الوراق ديالنا برغم الظروف. وكنشكر كاع الاساتذة اللي قراونا. كانت الحرب وكانوا مشاكل وكانوا صعوبات، ولكن هما داروا المجهودات ديالهم وداروا ما قصروش معنا، وكنشكرهم بزاف بزاف والفضل كيرجع ليهم. و les parents ديالنا كنشكرهم حتى هما على كل شيء اللي داروا معنا، على المجهودات ديالهم، معنويه، ماديه، صبروا على الغياب ديالنا لفترة طويله. الرسالة ديالي لوزارة التعليم العالي، اولا كنشكرهم على المجهودات ديالهم وكنبغي نطلب منهم باش انهم يقدروا يسرعوا لينا l'équivalence، لحقاش vraiment ça prend beaucoup de temps، و espérons يلقاو لنا شي حل ونقدروا ناخذوا l'équivalence des diplômes ديالنا ونزاولوا المهنة ديالنا على اكمل وجه ان شاء الله في المغرب، في بلادنا اللي هو رجعنا ليه بعد مده 6 سنين. أنا المنصوري محمد، أب جوج دكاترة، المنصوري سمية والمنصوري هاجر، من جامعة أوديسا لطب الأسنان. تنشكروا جميع الناس اللي وقفوا مع هاد الطلبة هادو باش يرجعوا من هذوك الديار ديال الحرب، وتنشكروا صاحب الجلاله اللي عطى التعليمات ديالو باش يسهلوا الماموريه على الطلبة ديالنا باش يدخلوا، ودوك الامتيازات ديال الاثمنه تنشكروه بزاف والله يشافيه. و تنشكروا وزارة التعليم العالي وتنطلبوا منها باش يسرعوا في المعادله. المعادلة كتطلب واحد عام، عام ونص، بينهم يسرعوا شوية الوتيره وباش يندمجوا ويدمجوهم في الحياة العملية ديالهم داخل المملكة المغربيه. وتنشكروا الجميع وتنشكركم.